حي ايستو HLM عمارة B2. البارح خوتي على الزوج تاع الليل، الناس كاع راقده، الناس في ديارها، نسمعوا في رصاص، نطلوا نلقوا زوج تاع les quatre-quatre هنا، الناس مسلحة خارجه تيري على الكلاب، الناس complet تزقي تهضر معاهم هنا، ما كاش اللي قيموه، كاش اللي هضروا معاه. زدنا هنا جينا هضرنا معاهم، قاعد يضحكوا لنا في وجوهنا ويتيروا عليهم وقتلوهم قدامنا وخلاوهم مقيوسين وراحوا، ما زادوش قيمونا. الخلعة تاع البارح اللي فيه السكر، اللي فيه la tension، اللي فيه القلب، الناس complet راحت سبيطار. صباح ربي هنايا حنا نلموا في الكلاب، جا عندنا واحد عينه مقلوبة ب la tension تاعه. هادي شكون؟ كي هضرنا معاهم قال لك الولاية جاهم ordre. كي هضرنا معاهم قلنا لهم ordre ما يقولكش قتل الكلب، اديه بلاصة isolée تدبر راسك معاه. جاو برصاص خلعونا كاع الشوابين، زادو قتلونا كلبة عزيزة علينا بزاف. لا هما راكم تشوفوا رانا دافنينهم هنا، هادو مربينهم، هادو تاع حومه بكواغطهم. هادي بوليسي، هادي ديانا بوليسي داير لها كواغطها، خاطرها كل شهر شهر يدير لها vaccin. كاع قايسوه، ماشي ما قايسوه. تاع عسكري مش تاع جندي.